مرحبا. هلا. الاناقة، احس روحي شايف. اي وانا شايفه. ملتقي. اي سنة. وهاي مرة ثانية، لا اقل من سنة. اي. شلونك؟ هلا بيك حبيبتي، الحمد لله. شلون صحتي؟ الحمد لله. تصيرين منها؟ حماتها. جن الحية. اي. يا جماعة جبت لكم الحية بنفسها. منو الحية، انت لو تفنن؟ اثنيناتنا. بس هي اكثر. لا هي اكثر. لا هي اكثر. لا اكثر هي. الله عركة، تعال حمزة، هاي الحلقة special بس مشاكل بيها. تعال، منو الحية؟ هي. حقيقية. هي. لا عزي وش ما صدقت. اكبر رجاء، احنا ما نضحك. شو تسوي لهم؟ والله ماكو هيك خباثه. خبث. ماكو هيك. هي الخباثه ما تبين على الحياة، تقرص من جوا وتروح. شايفه الحياة يا ابو جعوب غير تتلوى، ما تحزري. ما زين، اقوى شيء، اقوى تس. لا بصراحة لا، ما شايفين منها. تيلي الصدق، لا تسوي لها الحركات، قمتي تخافي. لا. ما تروح لهم عباس. خزرتها. ما تروح لهم عباس، ما تندلي. اني وين معباس اني؟ هاي وجه عباس. الله يحفظكم. شوفوا، هي لو حيه حقيقية كان قلتي لها حبيبتي. من الاخير. لا ما اقول حبيبتي. هو لان انتم على نياتكم الطيبة واثنيناتكم يعني داخلكم ابيض. أيوة. فلا سبب تقولون هي حيه لو تشاقون. لا صدق احنا هيك يعني انا تستس. اي والله. شلونها حماتك؟ لا اخت الغالي. لا هي ام راسين هي. ها شاقين كوبرا هي. كوبرا. انا كوبرا بس ما ذبسم، هي ذبسم. واني جايبه حمزة واصور كل حالات العوائل العراقية. احنا دايرين 24 ساعة، اي حاله عراقية نصورها. اصلا انا وياها عايشين سوا، صار لنا 6 سنوات. ما شايله بيت؟ لا انا واحدة متحملة. قريبين يعني انا وياها كل شلون متحملتهم؟ لا قريب قريب بغير منطقة، روحي بالكر. اصلا انا نهاري يمها وهي نهارها يمي. يعني انا متحملتها وهي متحملتني، بس شو نسوي لازم.